العام 1939. الزعيم السوفيتي جوزيف ستالين يعطي الأمر للجيش بالتوسع في أوروبا الشرقية، والحجة كانت قلقا ينتابه بشأن هجوم محتمل من قبل الألمان. طالب ستالين بإعادة رسم حدود فنلندا مع روسيا مسافة 16 ميلا على طول برزخ كارليان لإنشاء منطقة عازلة حول مدينة لينينغراد، كما أراد أن يسلم الفنلنديون عدة جزر في خليج فنلندا، وأن يؤجروا أراضي للسوفييت في شبه جزيرة هانكو لبناء قاعدة بحرية. لكن لحظة، هل تذكركم هذه الأحداث بشيء ما؟ نعم، إنها حجج بوتين نفسها التي تذرع بها لشن حرب عسكرية على أوكرانيا، فما أشبه اليوم بالأمس. قبل أكثر من 80 عاما امتزج الجليد بالنار، وزحف أكثر من نصف مليون جندي روسي مجهز بأحدث ما وصلت إليه الجيوش في تلك الفترة من أسلحة ودبابات وطائرات، على بلد يملك جيشا بدائيا ويستخدم جنوده أسلحة أشبه بالخردة. هنا يجب ألا ننتظر وقوع الحرب، وإنما ننتظر أن تعلن هزيمة ذلك البلد الصغير بعد ساعات قليلة. لكن ما حدث كان عكس ذلك. حرب الشتاء. كانت فنلندا دولة فتية ذات اقتصاد غير مستقر، عانت من ويلات الحرب الأهلية بعد استقلالها عن روسيا عام 1917. لذلك كان يراها ستالين على أنها صيد سهل، وتفاجأ عندما رفضت فنلندا طلبه بضم جزء من أراضيها للسوفييت. وبعد أيام من الإنذارات والتهديدات، بدأ الجيش الأحمر السوفيتي الزحف نحو الأراضي الفنلندية في جو شديد البرودة، لدرجة أن من يكشف عن يديه قد تتجمد وتتصلب خلال دقائق. لم يبد الفنلنديون خوفا من الجيش الروسي، بل تحصنوا خلف شبكة من الخنادق والمخابئ الخرسانية والتحصينات الميدانية، وصدوا هجمات الدبابات السوفيتية المتكررة. في مكان آخر على الحدود، استغلت قوات التزلج الفنلندية الطبيعة الوعرة لشن هجمات كر وفر على الوحدات السوفيتية المعزولة، معتمدين على تكتيكات حرب العصابات الخاصة بفصل الشتاء المتجمد. قاد هذه العمليات الماريشال كارل غوستاف مانرهايم، وقناص فنلندي واحد كان يعمل مزارعا يدعى سيمو هايها، تمكن لوحده من هزيمة الروس معنويا بعد أن قتل أكثر من 500 جندي منهم. ومن إحدى المعارك الشهيرة التي وقعت حينها هي المعركة التي سميت تهكما بمعركة السجق. بدأت هذه المعركة عندما شن الجيش السوفيتي هجوما على قرية إيلومانسي، وطردوا الجيش الفنلندي الذي كان يعد حساء السجق الدسم. وبدلا من ملاحقتهم والقضاء عليهم، انهار الجنود السوفييت أمام رائحة الحساء الذي أعده الفنلنديون وبدأوا بتناول الطعام. استغل الجنود الفنلنديون هذه الفرصة وأغاروا على الجيش الروسي وألحقوا به هزيمة ساحقة. انتشر صيت هذه المعركة في جميع أنحاء أوروبا، وأصبحت مضربا للمثل في دليل على ضعف الجيش الروسي. وخلال 3 أشهر فقط من القتال في فنلندا، أبهر الجيش الفنلندي فيها العالم بعد أن أبدى مقاومة شرسة. قتل في المعركة حوالي 300 ألف جندي روسي مقابل 65 ألفا من الفنلنديين. وفي 12 من آذار مارس عام 1940 تم توقيع معاهدة السلام موسكو. أجبرت هذه المعاهدة فنلندا على التنازل على 11% من أراضيها للسوفييت، لكنها مع ذلك حافظت على استقلالها وألحقت هزيمة نكراء بالروس وجيشهم القوي. فهل تستفيد أوكرانيا من تجربة فنلندا وتكون حرب الشتاء الثانية؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.